غادي نعاود ناكد لكم، هذا الوقت ديال الزيتون، ما تغلطوش. راني وريتكم كيفاش تقلبوا الزيتون، بركوا على الحبات الزيتون، خرج داك المرج ديالو، خرج حمر شويه، هذاك فيه الدرد بزاف والزيت قليل. خرج بياضي ومايه وبياضي، هذاك الزيت 100%. اقلبوا، راهم كيديروا واحد الخدايم، كيشريو الزيتون من واحد البلاصه اللي كيكون ماشي ديال الزيت وكيجيبوه لك. وكاينه حاجه اخرى، الشجره الام راه ماشي هي الشجره اللي ديال اسبانيا ولا، وكاين الزيتون اللي واكل موكل له الفيتامينات. عباد الله، انا كنحذركم قبل ما تشريو وانتبهوا. واحد القضيه حضرت عليها في المحكمه على هذا الشيء، واحد حشى لواحد الزيتون الفلوس، فضيحه الفلوس فايته 100 مليون، وجاب له الزيتون ديال واحد الجهه، وجاب الناس الشهود بان عارفين بلي داك الزيتون ماشي ديال هذيك البلاصه. ردوا بالكم، ردوا بالكم. السلام عليكم.